خليها عندك 450. ماشي يا حبيبي. ايه 450 ازاي؟ ده انا جزار اهو، هو بيعها ب 300، انت هتنصب عليا يا ابني؟ خلاص يا عم عشان خاطرك انت اخليها لك ب 400. لا يا بابا ما ينفعش الكلام ده، 200 جنيه اخري. لا ما ينفعش والله يا عم، تخسر معاك كده. تخسر معاك ازاي؟ دي جايلك من اضحيه. طب بص احنا هنقسم البلد نصين، هديك الكيلو ب 320. بص يا ابني هم 290 جنيه مفيش غيرهم. 290 هي هتخسر معاك كده بس مش مشكله، انا عشان حبيتك هديلك ب 290. تخسر معاك؟ ماشي امسك 290 اهم. مع السلامه يا عم. كيلو اللحمه ب 290 جنيه، ولسه هيجيلنا لحمه من عم ابراهيم وعم محمد وعم احمد، وده احنا هيجيلنا كده يجي 30 كيلو. نقول مثلا 30 في 290، ده دي كده هجمع يجي 10,000 جنيه. انا قلبي هيقف من الفرحه. ايوه حاضر جاي اهو. وده اول كيلو من 30 غير اللي انا بيحته. هي باينها تحلو ولا ايه؟ هي ايه دي اللي هتحلو؟ ها لا مفيش حاجه. مفيش حاجه؟ وريني كده ايه اللي في ايدك ده. ده لا ده كيس فاضي. لحمه وتقول لي الكيس فاضي؟ بالله عليك ما تقول لابوك ان انا باخد لحمه العيد وبيعها. بتبيع لحمه العيد يا بابا؟ والنبي ما تقول لابوك. بص انا مصص معاه. هتنصص معايا؟ الواحد برضه مقشفر ومحتاج فلوس. بس انا لو يمكن اعمل كده انا عمري ما اخد اللحمه واروح ابيعها ابدا. ومين قال لك بس ان انت هتبيع اللحمه؟ انا اللي هبيعها. اذا كان كده ماشي، انا لا يمكن اخد حاجه من بيتي واروح ابيعها ابدا. بس انا عندي شرط. شرط ايه بقى؟ احنا ما اتفقناش على شروط. انا نسبتها هتكون 51% وانت 49 عشان الاداره هتكون في ايدي. الله يخرب بيت المسلسلات اللي بتتفرج عليها، ادارتي يا ابني واحنا في شركه. عموما يا سيدي انا ببرر لك بال 2 3 جنيه اللي هتاخدهم زياده. يلا بينا بقى نبدا الشغل. قلت لي بقى انت بتبيع كيلو اللحمه بكام؟ 290. 290 في الا انت قلت لي هيجي لنا كام كيلو لحمه؟ يجي بتاع 30 كيلو. 30 كيلو، وانا عندي برضو كي 20 واحد من صحابي هيضحي، يعني 50 في 290 يجي 15,000 جنيه. دي بانها تحلوه ولا إيه ده حماده؟ يلا بقى قوم شوف شغلك. ازاي يعني مش فاهم؟ يعني قوم روح بيع اللحمه وهات لي 49% بتوعي. هو من اولها كده يشغلني. حاضر. لا الشغل ده مش نافع، ده عمال يؤمر ويشرط وهو ما بيعملش حاجه. انا جات لي فكره. بابا يا حمو هو انت مش مستغرب اللي احنا بقينا بعد الظهر وما جالناش كيس لحمه واحد؟ طبعا مستغرب، ده اول سنه تحصل. انا مش فاهم في ايه. طب واللي يقول لك على السبب؟ هديله اللي هو عايزه. انا مش طالب منك كتير يا حاج، هما 290 حق كيلو اللحمه، قصدي حق اللي انا اقوله لك. امسك يا سيدي. يا حاج انت لسه هتعد، انت كده هتقل بركته. مش خساره فيك. قول لي بقى اللحمه بتروح فين؟ انا كنت بشوف احمد يا اي حد بيجيب لحمه بياخدها منه ويروح يبيعها. الكلب علشان كده معاه فلوس. انا كنت حاسس. وادي يا احمد ايه يا بابا في ايه؟ بتاخد اللحمه وتبيعها من ورايا يا كلب. احسن عشان تبقى تأمر الشر التاني. السلام عليكم يا حاج. وعليكم السلام يا ابني، عايز مين؟ انا كنت بس بسأل على طفل اسمه محمد حافظ. انا ابوه امرني. لا بس انا كنت بشوف اتأخر عليا في بيع اللحمه. هو انت بقى اللي بتشتري منه اللحمه؟ اه يا حاج ده محمد ده زبون في اي بي عندنا. انت ابن حلال على فكره. هو كان لسه هيجيلك حالا. تعالى خش خد منه اللحمه.